كم عدد المستطيلات؟ هنا يا جماعة برقم بس، أقول له 1 2 3 4 5، بينهم علامة الزائد أجمع كله. تمام كده لحد هنا 3 6 10 15، دي بتساوي 15 اللي هو الإيه؟ الأفق. طب والرأس يا جماعة عندي كام واحدة؟ عندي واحد. اضرب واحد في 15 بيدينا إيه؟ 15. أوجد قيمة س. عندنا يا جماعة ده 30 درجة، طبعا دي 30 درجة. ده مثلث متطابق الساقين 30، يبقى الباقي كام؟ الباقي عندك 150. أقسمها على 2 يا جماعة، ده بتساوي دي بتساوي دي. ليه؟ زاويتين علامة طبقا، زاويتين تطابق الساقين. يبقى دي 75 وده 75، اللي يهمني دي. بالمثل يا جماعة احنا خلي بالك المثلث الكبير كله على بعضه مثلث كبير قايم بالزاوية دي 30، إذا دي كمان 60، يعني دي 60. كام بقى من 180؟ بقى 120. أقسمها يا جماعة على 2، دي تساوي دي 120، يبقى دي 60 ودي 60، ينطبق الإيه؟ الأضلاع. طيب دي كلها على بعضها زاوية مستقيمة قياسها 180 درجة. اجمع 60 زائد 75 هيديني 135. من 180 يا جماعة هيدينا 5 وكام؟ و40. الحل في 45. أوجد محيط الشكل. المحيط في مجموع أطوال أضلاعه يا جماعة. طب خلي بالك ده 6 وده 5 وده كام؟ 6 زائد 5 يعني ده 11، وده كمان يا جماعة 11 كله. طب دي 7. بالمثل هنا يا جماعة يبقى الجزء ده زائد الجزء ده برضه يا جماعة كام؟ 7. يبقى 7 وسبعة 14، و11 و11 22. اجمع كله يدينا 6 وكام؟ و30. إذا كان عدد الطلاب 180 طالب، كم عدد طلاب الكلية؟ هنا يا جماعة خلي بالك هعمل عدد على عدد يساوي درجة على درجة. الدرجة دي كام؟ خلي بالك دي نص، النص بالظبط هنا ده النص، خلي بالك أهو كده ده النص. يعني كام؟ القياس كله كام؟ 180 درجة صح؟ 30 و70 100، إذا الباقي ده أهو 80 درجة يا جماعة، ده 80 درجة. هقول له 80 درجة على كله كام؟ 360 هتساوي العدد. العدد هنا يا جماعة معرفوش أنا، هتساوي س على العدد كله عندك الإجمالي 180 درجة. أقدر أختصر برضه يا شباب، أختصر مثلا دي على 180 فيها واحد، على 180 فيها الاتنين. س بتساوي 80 على 2 فيها 40، أختار 40. إذا كان قطر الدايرة 2 جذر 2، قطر يا جماعة الدايرة كله 2 جذر 2، أوجد مساحة الشكل المظلل. تلاحظ عندك يا جماعة هنا مثلثين متطابقين، خلي بالك ده تساوي يطبقوا بعض، لأن نص القطر يساوي نص القطر، والزاوية بتساوي زاوية هنا بتساوي الزاوية بالتقابل الرأس، وكمان دي زاوية قائمة وزاوية قائمة يا جماعة. يبقى هنا المثلثين هم متطابقين. هجيب مساحة واحد بس وأضرب في 2. طيب دي 135 يا جماعة، يبقى دي كام؟ دي كلها على بعضها ب180. أما أشيل 150 يدينا 45، يبقى دي 45. عندي مثلث هنا هو اسمه مثلث 45. هو عامل ازاي؟ ده يساوي ده، وده 45 45. لو دي يا جماعة واحد يبقى ده واحد، يبقى ده واحد جذر 2. لو دي 10 وده 10 يبقى ده 10 جذر 2، وهكذا يا شباب. طب هو كله على بعضه 2 جذر 2، يبقى نص القطر بس بجذر 2 يا جماعة، يعني واحد جذر 2 ده واحد وده واحد. تمام كده؟ تحصل بتساوي نص القاعدة اللي هي بواحد في ارتفاع اللي هو بإيه؟ واحد برضه يا جماعة، نص في واحد في واحد بيساوي نص. يبقى الأول مساحته نص والتاني مساحته نص، نجمعهم يدينا كام؟ يدينا واحد. اختار واحد. رسم مهندس مستطيل بالمستطيل بمقياس رسم 1/19. أوجد مساحة المستطيل الكبير. المساحة بتساوي الطول في العرض. أجيب يا جماعة الطول في العرض عند مقياس رسم 1/19. طب هنا 5 يا جماعة إلى كام؟ هتبقى إلى س عشان أجيب الطول. ضرب التبادل يا شباب، ضرب التبادل يبقى س هتساوي 5 في 19 ب95. طب عايز أجيب يا جماعة العرض، نفس الكلام بالظبط، نفس النسبة. 1/19 هتساوي عندك 4 إلى كام؟ 4 إلى صاد مثلا، صاد. بالمثل ضرب تبادل يا جماعة ده مع ده، صاد ضرب واحد بصاد هتساوي 4 في 19، 4 في 6 وإيه؟ و70، 76. تمام كده يا شباب. يبقى الطول ب95، العرض 76، اضرب بعض يا جماعة 95 أهي.
الطول في العرض اضرب 5 في 36، 5 في 7 ب35 و3 38، حط صفر الخانة، ضرب عادي خالص، 9 في 6 54، 9 في 7 63 و5 68. نجمع يا جماعة صفر 12 بقت 4 و8 12 برضه، يبقى هنا 7، يبقى 7 2 2 0. فالشكل المجاور مستطيل محيطه 20 ومساحته 24 وجميع الدوائر متطابقة. أوجد طول قطر الدائرة. طب يا جماعة المحيط ب20 يبقى نص المحيط ب10، يعني ده الجزء ده كده زائد الجزء ده ب10. طب عندي ده أعتبر مثلا دي بكام؟ أعتبرها دي مثلا ب س. يبقى عندي هنا بالنسبة لدي 3 س يا جماعة، هنا 3 س زائد هنا 2 س، أو 3 س زائد 2 س كلها بتساوي نص المحيط اللي هو كام؟ 10. يعني 5 س تساوي 10، يعني س بتساوي 2. يبقى ده جمع ب2. اتأكد إن الحل صح. قال لك المساحة ب24، لما س جمع ب2 يبقى دي كلها على بعضها بكام؟ س وس واتنين وس 2 و2 و2 ب6. هنا 2 و2 4، 4 في 6 24 صح، يبقى إجابة صح يا جماعة. يبقى عندك س بتساوي 2. ما نوع المثلث؟ لما يقول لي يا جماعة نوع المثلث هو إيه؟ أجي على أكبر ضلع وأربعه، ولا 4 تربيع ب16. طلعت هنا ربعهم ومجموعهم 2 تربيع ب4 زائد يجمع التاني يا جماعة ربع ده برضه ب9، 4 زائد 9 بيساوي 13. تلاحظ عندنا كده الوتر أكبر من مجموع الضلعين التانيين، إذا هو مثلث منفرج الزاوية. لو كان يطابق يبقى مثلث قائم الزاوية، لو كان الوتر أقل يبقى مثلث حاد الزاوية. طيب. الشكل المجاور مربع، ما قيمة س؟ طالما يا جماعة ده مربع، ده قطر، خلي بالك قطر مربع اهو، إذا دي كلها طبعا 90، المربع بينصف الزاوية، يبقى دي 45 يا جماعة ودي 45. المثلث ده يا جماعة ده مثلث ده، ودي بالنسبة له زاوية خارجة، س زاوية خارجة، يعني بتساوي مين؟ مجموع الزاويتين البعيدتين، يعني س هتساوي 70 زائد 45 مدينا 100 وإيه و15. احسب مساحة الشكل بالسنتيمتر مربع. أقدر يا جماعة أحسب المساحة هنا بطريقتين، إما إن أنا أقسم الشكل إلى جزئين مستطيل ومثلث، أو إن أنا أحسبه كله على إنه شكله إيه شبه منحرف. فبنحل بالشكل الأول يا جماعة الأولاني، المستطيل مساحته بتساوي الطول في العرض، 4 في 5 ب20. طب دي يا جماعة خلي بالك 5 برضه، طب دي 10 ودي 4، إذا دي 6. نص القاعدة ارتفاع، يبقى نص في 6 في 5 يا جماعة، دي بتدينا 3 في 5 ب15 و20 يدينا 35. اختار 35. طب حل تاني، مساحة شبه منحرف بتساوي نص مجموع قاعدتين يا جماعة، القاعدة الأولى 10 اللي هي دي، القاعدة التانية 4 اللي هي دي يا جماعة، يبقى 14 يعني. ضرب ارتفاع هنا بالنسبة لها اللي هو كام يا جماعة؟ 5. طب نص 14 ب7، 7 في 5 برضه يا جماعة 5 و30. إجابة صحيح. ما قيمة س؟ عندي يا جماعة تلاحظ شكل مرسوم داخل دائرة أسميه شكل رباعي دائري. إيه من الخواص يا جماعة رباعي دائري؟ إن أي زاويتين متقابلتان متكاملتان، يعني الزاوية دي كلها يا جماعة زائد دي ب180 درجة، وهكذا س زائد اللي هنا ب180 درجة. طب ده مثلث في زاوية 30 وزاوية 50، هجيب التالتة إزاي؟ أجمع دي 80 يبقى دي ب100 بس 100 درجة، دي 100. طب قلنا يا جماعة طالما الشكل ده رباعي دائري يبقى الزاوية 100 زائد س بتساوي 180 درجة، أو إنهم متكاملتان، يعني س بتساوي كام؟ 80 درجة، عشان مجموعهم 180. أختار 80. إذا كان 8 أشخاص يجلسون على 3 طاولات كما هو بالشكل يا جماعة، هو كم شخص يمكنهم الجلوس على 13 طاولة؟ لاحظوا يا جماعة عندك كده الطاولة اللي في الطرف عليها كم شخص؟ عليها 3 أهم، 3 و3 يا جماعة، 3 و3. طب الطاولة اللي في النص 2 بس. طب يا جماعة أنا عندي 13 طاولة، شيل منهم 2 هم اللي في الأطراف، شيل 2 بقالك 11. 11 طاولة في كام؟ في 2 بتديني 22. طب عندي 2 في الأطراف، 3 و3 على 6، 6 و22 دي 8 و20، يبقى الحل عندك 28 شخص. قارن بين قيمة س و140. لاحظوا يا جماعة س زاوية خارجة بالنسبة لمثلث الزوايا، بس مجموع زاويتين بعيدتين بتساوي دي زائد دي،
واضح كده؟ طب دي كام ودي كام؟ ما نعرفش، غير معلوم. تمام كده؟ كل ده غير معلوم. إذا هنا أقول له بيانات غير إيه؟ غير كافية. أختار د. إذا كان الشكل مستطيل فقارن بين نسبة المظلل أو طول. شوف كده يا جماعة مع بعض. تلاحظ عندك كده الجزء ده يا جماعة كده، الجزء ده هو نفسه ده يا جماعة، لو جبناه هنا هيكمله، هيكمل كده. وده نفس الشيء يا جماعة هنا برضه يكمل دي. أصبح إيه؟ أصبح كأنه شكل متقسم 3 أجزاء. ده مظلل بس. طب ده جزء من كام جزء؟ من 3، يبقى تلت برضه يا جماعة. إذا متطابقان أقول له ج، يعني الطرف الأول. إذا كان طول ضلع المربع 20، احسب مساحة الجزء المظلل. طب يا جماعة لو حطينا الجزء المظلل ده هنا هتبقى دايرة كاملة، وده هنا يا جماعة دايرة كاملة. عندي كام دايرة كاملة؟ دايرتين كاملتين. تمام كده؟ طيب المربع طول ضلعه كله 20، يبقى النص بس، نص القطر ب10. المساحة بتساوي يا جماعة، مساحة الدايرة بتساوي إيه؟ بتساوي ط نق تربيع. طبعا عندي دايرتين، يبقى 2 ط نق تربيع، يبقى 2. خلي بالك ط اللي هي عندك هنا ب3.14. نق بكام يا جماعة؟ نص القطر ب10 تربيعها ب100. ب100. 100 في الرقم ده يبقى 2 زي ما هي يا جماعة. حركة الفاصلة كام خطوة؟ حركتين. 314 تبقى 1 2. 2 في 314 بيساوي 628. ما نسبة مساحة المثلث المظلل إلى الشكل كامل يا جماعة؟ أنت عندك قاعدة بيقول لك إيه؟ لو عندك مستطيل أو مربع أو يا جماعة حتى متوازي أضلاع بالمنظر ده كده، وعندك مثلث مشترك معاه في نفس القاعدة يا جماعة، في نفس القاعدة، الرأس فين؟ الرأس فوق هنا على الضلع المقابل، يبقى ده نصف الشكل كله، النصف. طب لو قسمنا يا جماعة بمثله، القاعدة قسمت نصين، إذا ده نص وده نص، أو ده بمعنى أصح ده ربع وده ربع وده كله نص. واضح؟ إذا المظلل بيساوي قد إيه؟ ربع الشكل كامل. ما قيمة س في الشكل المقابل؟ تلاحظ يا جماعة عندك دايرة هنا مثلث متطابق الإيه؟ الساقين، وده قطر يا جماعة. دي بسميها زاوية نصف قطرية. قياسها كام؟ قياسها 90 درجة. دي قاعدة معروفة، زاوية نصف قطرية يا جماعة بتساوي كام؟ 90 درجة. إذا ده 45 وده 45، يعني س ب45. فالشكل المجاور أوجد طول أ ج. طبعا يا جماعة أ ج طول وتر في مثلث قيم الزاوية. طيب هنا 7 معروفة، ده مجهول وده مجهول، صح؟ أجيب ده إزاي يا جماعة؟ أجيب ده إزاي؟ عارفين قاعدة قبل كده بتقول لك لو عندك مثلا شكل زي كده أهو، مثلث في طبق الأضلاع وده قايم، ده مثلا 5، يبقى ده 5، يبقى ده 5 جذر 2، وهكذا يا جماعة. طب نفس الكلام هنا، ده زاوية قائمة هي، وده مربع، يعني ده 45 45 و4 و4، إذا ده 4 جذر 2. طيب هنا المثلث ده يا جماعة عايز الوتر، أربع 7 وأربع 4 جذر 2 وأجمعهم مع بعض وأجيب الكسر. تربيع 7 ب49، تربيع 4 ب16، تربيع 2 جذر 2 ب2. 2 يا جماعة ضرب 16 ب32. طبعا ده كله تحت الإيه؟ تحت الكسر. هيديني جذر 9 2 81 اللي هو يساوي 9، يبقى ده بيساوي 9. كم مثلث في الشكل؟ يعني عدة يعني مثلث عادي جدا. تلاحظ على المثلث الكبير ده مثلا، ده الكبير هنا 1 كده يا جماعة، ده 1 وزي 1 صغير يبقوا 2. طيب 3 وزي صغير 4، 5 6 7 8. حد يا جماعة 8 لحد الآن. ده كمان مثلث 9 10 11 12 13 14 15 16، يبقى عندنا 16 ايه مثلث. الشكل المجاور أوجد قيمة ها. طبعا يا جماعة هنا الأفضل إن أنا دي طبعا يوازي ده، صح؟ يوازيه. لو عملت ده يا جماعة كده يبقى عندك وصلته كده، هيبقى الزاوية دي برضه 70 بالتناظر، صح؟ طب دي 70، إذا دي برضه كام؟ 70. إذا دي كمان 70. طب ليه 70؟ مثلث متطابق الساقين، زاوية القاعدة بتكون متطابقة. 70 و70 140 يا جماعة. المثلث كله 180، اطرح هنا 40 يبقى هذا.
تساوي 40. في شكل مجاور معين من خاص معين يا جماعة أضلاع متطابقة ويكون القطران متعامدان، يعني هنا زاوية قايمة عشان دي زاوية قايمة، دي قايمة وده قايمة. أوجد طول باء ج كله على بعض. طب هنا يا جماعة ده مثلث أهو، مثلث قائم الزاوية أنت شايف دي 5 وده 4، من فيثاغورس دي بكام؟ طبعا 3 4 5 دي يا جماعة 3، إذا دي كمان 3. ليه من خاص 3 يا جماعة؟ لأن هو في الأصل متوازي أضلاع، القطران ينصف كل منهما الآخر، إذا كلها بتساوي كام؟ 6. في الشكل المجاور دائرة طول قطرها 4، يعني نصف القطر بس يا جماعة برضه ب2. طيب ما مساحة الجزء الغير مظلل؟ ركز يا جماعة في الحتة دي، طلب منك هنا غير مظلل. طب الدايرة كلها مساحتها بتساوي كام؟ الدايرة بتساوي ط ناقص تربيع. طب دي قد إيه يا جماعة؟ دي 3/4 الدايرة، يبقى 3/4 ط ناقص بكام؟ ب2 تربيعها ب4. 4 مع ال4 يا جماعة يبقى لك بس كام؟ 3 ط. في الشكل المجاور أوجد قيمة 180 ناقص كام؟ س ناقص ص. المعلومة يا جماعة أنا عندي الوحيدة هنا إن مجموع الزوايا كلها بتساوي 360 درجة، يعني العين زائد 2 س زائد 2 ص كل ده ب300 وكام؟ و60. طلعت عندك الإجابة عندك في إيه يا جماعة؟ كلها جاية في عين، يبقى خلي عين في طرف واحدة. تمام كده؟ وهات في نص هنا أهو بتقولوا كده 360 ناقص 2 س ناقص 2 ص كل ده بتساوي عين. طب اقسم كل المسألة يا جماعة على 2، ليه على 2؟ عشان نخلي دي 180، بقت 180 ناقص س ناقص ص تساوي عين على 2. اختار عندك يا جماعة عين على 2 هي اللي صح. في الشكل المجاور يا جماعة أوجد قيمة س. تلاحظوا يا جماعة عندك ده شكل، نعد أضلاعه كده 1 2 3 4 5 أضلاع، شكله خماسي. الشكل الخماسي يا جماعة معروف إن مجموع زوايا كام؟ ب540 درجة. تمام كده؟ فده يا جماعة 60 يبقى دي برضه 160 قوي الرأس 90 130 داخلية يا جماعة، هنا 60 هنا س. مجموع زوايا الداخلة الشكل الخماسي 540، يبقى أنا هجمع كله وأطرح من الجماعة 540. طب 160 و90 ب250، 250 يا جماعة و130 ب380 وكمان 60 يبقى 440. 440 من 540 يا جماعة عندنا 100، الحل يساوي 100. شكل المقابلة يا جماعة قارن بين القيمة الأولى 6، القيمة الثانية عدد القطع المستقيمة يا جماعة في الشكل. عندي كام قطعة مستقيمة؟ نعد أدا 1 2 3 4 لحد دلوقتي 4، دي كلها يا جماعة 5 6. طب دي بس يبقى 7 8 9 10 قطع، يبقى التاني أكبر أختار إيه؟ أختار بقى. أوجد طول ضلع المجهول. هنا يا جماعة طبعا الشكل فيه زاويتين قائمتين، أقدر أقسمه بالنص كده، خلي بالك أقدر أعمل هنا كده خط مستقيم كده مثلا يعتبر وتر. بالنسبة للمثلث الأولاني هنا 6 هنا 8، دي يطلع بكام؟ من فيثاغورس معروف طبعا 6 8 10 أو 4 33 وده 64، مجموعهم يطلع في آخر 100 يا جماعة 6 8 10، إذا ده 10. طب هنا يا جماعة نفس الكلام برضه 5 10 يبقى ده كام؟ ربع 10 ب100 ناقص تحت الجذر ربع 5 ب25 يا جماعة، يعني جذر 75 اللي هو كام يعني؟ اللي هو جذر 3 ب25، دي تطلع بره الجذر ب5 يبقى 5 جذر 3، 5 جذر مش دي أهي. ما قيمة س في شكل المقابلة يا جماعة؟ طبعا دي زاوية مستقيمة، مجموع قياس الزاوية المستقيمة بتساوي كام؟ بتساوي 180 درجة. نجمع كله يا جماعة كده 5 و4 9 12 14 15، يعني 15 س ب180. مثلا يا جماعة على 5 وعلى 5 بعد 3 مثلا س على 5 فيها 6 وإيه و30، اقسم كمان على 3 وعلى 3 يا جماعة س هتساوي 12. قارن بين مساحة المظلل أو القيمة التانية يا جماعة 8. تلاحظ عندك كده التدريج يا جماعة هنا
2 مع دي 1، يعني طول ده 1 بس، يعني مساحة المربع ده بتساوي 1 في 1 بواحد في الآخر، مساحته بتساوي 1. طب يا جماعة هنا عندي كام واحد صحيح؟ أدا 1 2 3 4 5، واضح كده؟ طيب 5، الجزء تلاحظ الجزء ده يا شباب لو كملت ده هنا كمل بقى 6 زي كده، والجزء كمان ده لو جه هنا يا جماعة تكمل 7. طب هل الباقي ده كله وده كمان لا يكفي يكمل 1؟ لا ده 1 خلاص، ناقص له حاجة تبقى 1 يا جماعة، صح؟ إذا مساحة المظلة بتساوي أكبر من كام؟ أكبر من 8. أختار يا جماعة مساحة الإيه؟ المظلة هو أكبر، أختار. إذا كانت مساحة متوازي الأضلاع بتساوي 72، أوجد مساحة مين؟ المستطيل اللي هو الأزرق ده يا شباب. مساحة متوازي الأضلاع بتساوي إيه؟ بتساوي القاعدة يا جماعة في الارتفاع. طبعا يا جماعة كل قاعدة لها ارتفاع، مثلا دي متوازي الأضلاع أهو، دي قاعدة ارتفاعها فين أهو. طب القاعدة ده يا جماعة مثلا دي فين ارتفاعها؟ لازم يكون يا جماعة عمودي عليها كده. فعندك هنا قاعدة واحدة معروفة اللي هي 9، كلها 9. ارتفاعها يا جماعة 9 في س مثلا، 9 ضرب س ب72، يبقى س بتساوي كام؟ 8. دي يا جماعة 8، خلاص 8. طيب المثلث ده يا شباب، ده المثلث ده من فيثاغورس، دي 8 ودي 10، إذا ده كام؟ 6. طبعا أنت عارف إن القاعدة دي 6 8 10، 3 5 3 4 5 وهكذا يا جماعة. دي 6 بس ده كله 9، إذا ده كام؟ الجزء ده 3، المساحة بتساوي 3 في 8 ب24 وحدة مربع. طيب أوجد إحداث نقطة باء علما بأن الشكل مستطيل ومساحته 48. هنا يا جماعة خلي بالك نقطة المنتصف دي هي المركز 10 و3، يعني الارتفاع ده يا جماعة المسافة دي كده 3 بس 3، إيه كله على بعضه كام؟ 6. دي 6 ودي 6، يعني هنا حاجة و6، أستبعد ألف وباء، مفيش فيها 6 خالص، إما دي أو دي يا جماعة. طيب المسافة دي كلها من هنا من صفر لحد هنا 10. طب 6 في كام يا جماعة؟ 48. المساحة بتساوي الطول في العرض، 6 في كام؟ 6 في 8، إذا دي 8 يا جماعة، دي كده 8 ودي كلها 10. 8 يبقى ده 4 و4، إذا ده 4. 4 زائد 10 بيساوي كام؟ 14. يبقى الحل عندك 14 و6، 14. ما قيمة س في الشكل المقابل؟ س يا جماعة عندك طبعا دي زاوية خارجة عن المثلث، ودي بالطبق يا جماعة طبق بعض طبق الساقين، هتساوي دي برضه س، يبقى 2 س بتساوي 50، لما أقسم على 2 يبقى س بتساوي 25.